سلام زينة تاع فاتي، ان شاء الله تكونوا بالف خير يا ربي. ان شاء الله كيما نقولوا المشاركات تاعي اللي مولفين معايا والمتتبعات تاعي، نقول لهم مرحبا بكم في قناتي، قناة فاتي ديزاد. بلا ما نطول عليكم خياتي، حبيت نهضر لكم على واحد ال sujet اللي هو كرطونة رمضان. الله ينعاد علينا ان شاء الله بالصحة والهنا. ما قعدلوش بزاف كما يقولوا. يا البنات شوفوا، انا والله العظيم ما نكذبش على خياتي، انا ماشي موالفه نوجد من قبل وكامل. والله يا خياتي غير كما يقولوا اللي يكتبها ربي في نهارها هذيك هي خير وبركة يا ربي. Directement نوري لكم يا البنات واش نحيت. شوفوا من القضيان هذا اللي قضيته pour ces jours-ci، قضينا قلت لك قضيت كيما نقولوا لهاد الايامات برك. قلت والله غير علاش لا لا. كانت عندي واحد الكرتونه يا البنات، هاي ليك واحد الكرتونه كنت مخبيتها، كنت حندير بها واحد المشروع. Après قلت والله علاش ما نعمرهاش وكيما نقولوا وندير فيها كرتونة رمضان. كيما راكم تشوفوا راهم كاينين بزاف الخيات اللي راهم دايرين على مواقع التواصل نفس المشروع. هو ماشي مشروع ولكن احتياط كما يقولوا، ونقصان نقصوا شوية من المصروف، لانه المصاريف تاع رمضان راكم تعرفوا يا البنات، كما يقولوا هذا دجاج هذا لحم هذا، والله غير كما يقولوا الانسان يتشهى. ماشي صح تاع عباده وكامل، بصح ما كاش يعني كما يقولوا طابله ما هي ما يتحطش عليها البوراك، ما كاش طابله اللي ما يتحطش عليها قلب اللوز يا البنات. ان شاء الله ربي يرزق كل مؤمن ان شاء الله من حيث يحتسب ومن حيث لا يحتسب. اذا بلا ما نطول على خياتي، voilà نوريكم الاساسيات اللي شريتهم يا البنات. Voilà انايا نبدا لكم بالزيت. Voilà شوفوا يا البنات، شريت انايا bon ما لقيناش تاع البيدون، موالفه نشري انا تاع البيدون، يمشي لي بزاف الزيت يا البنات، حنا نقليو بزاف بطاطا وكامل. صافي يا البنات، شريت 5 قرع هادوما تاع ريتلا. Voilà اني خليت غير زوج وزوج خليتهم باش نكونسوموهم، ومازال عندي رمضان جانا. مازال عندي قيس ريتلا، وعندي زوج قرع تاني كيف كيف تاني، زوج نحيتهم وثلاثة راني نحيتهم. عندي هنايا يا البنات الخل هذايا، عندي قرعة هاي ليك. Voilà دوك نوريلكم يا البنات الكرتونة واش كاين. سمحولي ما جبتش ni ring light ولا support تاع تليفون، راني نصور لكم غير هكايا، معليش نصور لكم. انا راني حاكمه تليفون ونصور لكم يعني بيد وحده، معليش ما يهمش. شوفوا البنات، عندي هنايا 2 كيلو سكر، جبت 3 كيلو، خليت واحد نكونسوميوه وخبيت زوج، لانه راكم تعرفوا كيما يقولوا السكر بزاف يمشي يا البنات. عندي شريت قهوه، مازال عندي وحده مبديه كيما يقولوا، على بالي بلي حد حكم لي حتى رمضان، puisque حنا ما نشربوش بزاف قهوه، ومولفه نشري هذيك شيكوري اللي مخلطه بالشيكولا والحليب، هذيك اللي نديرها بزاف. شريت وحده كبيرة يا البنات، بعدك نوريها لكم. الصبروا نوري لكم الصغيرة اللي راني نستعمل فيها. Voilà هاي لك يا البنات، هذه الشيكوري هي اللي مولفه نستعملها انا pour tous les jours، وشريت وحده كبيرة. Voilà يا البنات، قلت لكم شريت كيما راكم تشوفوا paquet قهوه، شريت وحده la levure كيما نقولوا خميره تاع الخبز. شريت هنايا كيما نقولوا كنت شريت déjà الطعام كل ما نلقاه يا البنات. هذا شريته غير 10,000، شريتو استغفر الله يا ربي، شريتو 12,000. كيما نقولوا قلت نجربوش، خليت paquet ونحيت زوج باكيات. La farine شريت تاع 5 كيلو، وكي شريت هديه تاع كيلو تاع وحده قلت نخليها pour les gâteaux ولا العجين. Voilà هدايا sachet تاع الملح يا البنات، هاوليك كنت بديتو ودرتو في ال sachet puisque عندي في البلاره معمره، وعندي بلاره واحدة اخرى نوريها لكم. Voilà هاي لك يا البنات، هاي لك البلاره تاع الملح معمره. Voilà كيما راكم تشوفوا، donc هذه هي الاستعمال اليومي. Voilà سنة نزيد نوري لكم يا البنات. Voilà شريت la levure، هذه خميره تاع كيما نقولوا تاع chimique، levure chimique تمشي قيس 10 ولا، وعندي كش 10 واحد اخرين راهم مخبيين في الفريجيدير. البنات شريت باطا معجون، voilà abricot، عندي وحده مفتوحة في فريجيدير وهذه شريتها زيادة. شريت باطا تاع طوماطيش، كنت كيما نقولوا شريتها هذه غير باش نديباني صغيرة، دوك نزيد نشري وحده تاع كيلو. Voilà البنات شريت هذه تاع. فلوريال، انا دايرتهم في فريجيدير واحد 3 ولا 4. هذه مارغرين تاع فلوريال ندير بها كيما نقولوا، ندير بها البراج، ندير نطيب بها تاني وكامل. Voilà يا البنات، concernant les détergents تانيك، voilà شريت هدايا البنات، شريت هاد ال rouleau هدايا parce que نستعملو بزاف. انا ما نحبش الشيفون تاع ال potager، نقعد غير نعاود بهم، راكو تعرفوا كيفاش. شريت directement هاد ال rouleau، هادو ما تاع les chiffons، يشدوا لي كيما نقولوا، تقطعيه وتغسلي كيما خطره، ولا هاوليك تقطعيه تغسلي غسله وترمي. Voilà، كنت زدت شريت كيما نقولوا، نوري لكم تاني، شريت l'orage. هاد المرة شريت l'orage la machine à laver، puisque كنت نشري واحد الماركه، كنت وريتها لكم في الفيديو تاع الاخر، في الفيديو تاع les détergents. Donc هاد المرة قلت نبدل، ما نقعدش غير في ماركة واحده، باش نسيي ونقول لخياتي اللي عجبني. هاني مازال ما غسلتش به دوكا برك، درت lavage، كي تغسلو نقول لخياتي الا مليح ولا لا لا. ولا كاش ما خص يا البنات اللي نسيتو ولا، اكتبوا لي في التعاليق، ونحبكم بزاف ونموت عليكم، وما تنسوش المتابعة وال like، وربي يحفظكم ان شاء الله وينعاد علينا بالصحة والهنا. رمضان مبارك يا ربي يا العزيز. كما يقولون ان شاء الله ربي يشفي جميع مرضانا ويرحم موتانا يا ربي وموتى المسلمين، وتهلاو في روحتكم، وكل عام كما يقولون ينعاد علينا بالصحة والهنا يا ربي. شكرا.